صباح الخير البنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم وبخير، صحتكم مزيانه، كلشي على خير. نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. سمحوا لي البنات ما عاودتش صورت لكم في الفيديو ديال التبوريضه، المهرجان اللي كنت مشاركة فيه. لحقاش البنات راكم عارفين ملي كيسمعوا الناس كاملين بان المهرجان كاين كيجيو الناس تما بزاف، وصراحة كما عارفين انا ما كنبغي نصور حتى شي واحد، ما كنبغي نحرج حتى شي واحد، لان ما عنديش الحق نحط شي واحد بلا الاذن ديالو. والدنيا تما كانت عامرة بزاف، وتفاديت التصوير على حساب انني باش ما نحط حتى شي واحد ونبقى انا وياه بشي مشكل. هادشي علاش ما صورتش لكم الايام اللي باقية. هما صراحة داز المهرجان غزال وزوين وتبارك الله وما شاء الله، ونتمناو يتعاود، ولكن يتعاود في وسط المدينة ان شاء الله. ومرحبا بكم مرة اخرى في القناة ديالي. اليوم البنات جيت نشارك معكم المشتريات ديالي من عند عز الدين ماكياج اللي كاين في كازا. صراحة البنات شي حاجة رائعة، اثمنه ماشي مناسبة، جد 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 مناسبة، شي حاجة top. ها نتوما البنات خديت هادي راه بزاف ديال البنات كيعرفوها، هاد فوريو. صراحة البنات الا قلت لكم الثمن ديالها راه ما غتيقوش. خديتها البنات ب 25 درهم، رائعة جدا. خديت هادي حتى هي، خديتها وقيله ب 45 درهم، رائعة جدا. خديت هاد les pinceaux هادو، صراحة نتوما عارفيني بانني كنخدم الميك اب بزاف، يعني ديما تنبغي انهم يكونوا عندي. كاينين 10 ديال الشيتات ميونين، des pinceaux غزالين وراه qualité. خديت هادو، خديت فيهم 3، وحده ليا وحده للميمه وحده لماما، حتى هي زويونه. خديت هاد le gel douche رائع ديال نوتيلا، رائع البنات وكبير، القرعة ديالته كبيرة. ها هو. خديت هاد ال gommage هذا، هاد ال gommage ديال ملح البحر بال coco والقهوة، رائع البنات، رائع رائع. نوري لكم la texture ديالو. ها هو البنات كيف كتشوفوا، شفتوه البنات، راه فيه ال fraise وفيه ديال الليمون، يعني فيه بزاف ديال الانواع اللي بغى ياخذو. خديت هاد l'appareil ديال la cire، رائعة جدا، رائعة رائعة وثمن جد مناسب. ها هي، نتوما راه عارفين بلي déjà عندي في الصالون، ولكن انا عاودت خديتها. يعني هادو هما المشتريات اللي تقضيت من عندهم، حويجات بساط ولكن ثمن مناسب صراحة. داكشي فنيون، والحاجة الزوينة في هادشي la commande كتوصلك حتى لباب الدار، يعني غير اللي ما بغاش يتقضى. ها نتوما هادي pinceaux غزالين، qualité زوينة. ها نتوما البنات، ها هما هادو، فيها مجموعة كيف كتشوفوا معايا، فيها بزاف ديال الانواع. ها نتوما بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا الميك اب، ها هما فوريو اللي بغات تغسل وجهها، هادي ديال les points noirs. راه صراحة البنات راه ماشي داك الموديل داك deuxième، هادي راه ال premier. ها هي راه استعملتها، هي بالريوس ديالها. صراحة كلشي البنات زوين. اما هاد ال bain douche هذا راه ما نعاود لكمش، راه الشوكولاتة البنات، بحال كتغسلي بالشوكولاط. المهم البنات نتمنى يعجبكم المشتريات ديالي، نتمنى يعجبكم الفيديو، ونتمنى نكون خفيفة على قلبكم، ونتمنى نكون شاركت معكم شي حاجة غتستافدوا منها. بالنسبة للبنات اللي بغاو يتقداو من عند الاخ عز الدين اللي في كازا، يتواصلوا معايا وغادي نعطيكم ال lien ديالو ديال الانستغرام، sinon نعطيكم نمره التليفون ديالو تواصلوا معاه. راه عنده داكشي غزال، داكشي رائع، راه صراحة انايا راه عجبني الحال. يعني انت في وسط دارك وكتقداي شنو بغيتي وباثمنه جد مناسبة ويوصلوك حتى للدار. يلا البنات صباحكم مبروك، شكرا بزاف على المشاهدة، ونتمنى تدعموني ب les likes ديالكم وديروا لي j'aime les vidéos ديالي باش تشجعوني انني نحط لكم فيديوهات اخرين. ومرحبا بالجميع، وشكرا بزاف، والى فيديو اخر. صباحكم مبروك.